يسلمك. اي علي. ها. سمعني. بالخدمه. خادم ربك. كنت ما افكر شلون النهايات ومن اللي يدفع ثمن بالتالي اكثر. الله. كل احلامي كانت حلقة وياك وطفل ما بين بابا وماما يكبر. كل احلامها الله. كل احلامي كانت حلقة وياك وطفل ما بين بابا وماما يكبر. قلتي لي على جيبي وقلت لك بخير ما دام انت يم الصعب يدبر. الله عليك. ومن شفت الوضع ما يطمن بخير قامت نيتك على الغير تفتر. جميل. ايش قد غثونا قبلك عدوا ببيت وانت لوحدك باشعار دفتر. ومثل المداينه ايش قد عندك اعذار. ومثل المداينه ايش قد عندك اعذار. وترى تكثر اعذاره يبدي يخسر. وترى تكثر اعذاره يبدي يخسر. تتذكرين لما كنا نشتاق وعلى الياريت والياريت نسهر. وبس بشوقنا نكثر الخلافات ونتعارك على المنحب الاكثر. الله عليك. هسه قبالي وتضحكين وياه ودين اللي بستهن قام تنجر. شكرا على النهاية اللي بيها حسيت شفتك فيها من النملة اصغر. الله عليك. الله يسلمك. الله عليك. صح لسانك. اشكرك.